حايره شنو توجدي للعشاء اولا للوليدات ال lunch box. جبت لك les nouilles بالخضر والدجاج، كيجيو رائعين، كيجيو واحد البنه يا سلام. كنجيب واحد الكمية ديال الصدر ديال الدجاج اللي كنقطعها شرائح طوليه، كنضيف ليها شوية ديال الابزار، شوية ديال الملح، معلقه كبيرة ديال الخل، واحد شوية ديال العسل. كنضيف لهم واحد شوية ديال ال soya sauce على حسب الذوق ديالكم، وكنضيف جوج ديال الفصوص ديال الثوم محكوكين. كنخلط الكل وكنتركهم جانبا واحد نص ساعة يتشربوا الشرموله. من بعد ما شرب ليا الدجاج ديالي ديك التشرميله اللي درت له، كنجيب واحد المقيله كنوضع فيها شوية ديال الزيت النباتيه، كنضيف الدجاج ديالي، كنخليه يتشحر مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد كنحيدو. في نفس المقله كنزيد شوية ديال الزيت وكنضيف واحد نص بصله مقطعه مربعات صغيره، واحد جوج فصوص ديال الثوم، شوية ديال السكنجبير طري محكوك، الا ما كانش كاين ممكن تستعملوا سكنجبير بودره. كنحركوا الكل حتى كيتشحر واحد شويه. من بعد كنضيفوا الجزر، البروكولي مقطعين رقاق كيف ما كتلاحظوا. ضروري مخيزو تقطعوه رقيق باش كيطيب معكم بسرعه. كندير واحد رشيشه ديال الملح على حسب الذوق، شوية ديال الفلفل الاسود اللي هو الابزار. كنحرك، كنخليهم كيطيبوا على نار هكايا حتى كتحسوا بان الخضرة ديالكم بدات كطيب. في واحد الطاوه كنخلي الماء يغلي مزيان. من بعد كندير رشيشه ديال الملح، شوية ديال الزيت النباتيه، وكندير les nouilles ديالي يتسلقوا. كنخليهم تقريبا واحد ل5 ديال الدقائق هكاك، ماشي بزاف. الخضرة ديالي كيف ما كتشوفوا بدا كيدخل فيها الطياب. كنضيف ليها شوية ديال الفلفله حمراء وصفراء اللي عندكم متوفر في الدار. كنضيف الدجاج ديالي اللي سبق ليا شحرته، كنبدا نحرك حتى كطيب معايا الفلفله. من بعد كنضيف les nouilles اللي تسلقوا معايا، شوية ديال ال soya sauce، وكتذوقوا من الملحة الا كانت هي هذيك. صافي، كتخلطوا جميع المكونات حتى كتدخل في بعضياتها وكنقدموها بالصحه. للتزيين كترشوا شوية ديال الزنجلان بيض والزنجلان كحل الا كان متوفر، وبصحه وراحه.